عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، وما أسررنا وما أعلنا، وما أسررنا وما أعلنا، وما أنت أعلم به منا، وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، أنت المقدم وأنت المؤخر، أنت المقدم وأنت المؤخر، وأنت على كل شيء قدير، وأنت على كل شيء قدير، وأنت على كل شيء قدير. آمين.